عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم لدي طريقة سهلة لإضافة 613 صديق، وتابعوا وياي. شوفوا، نجي هنا على أصدقاء، البحث عن أصدقاء، نعطيه بحث عن أصدقاء. شوية تحمل الصفحة. هنا نجي جهات الاتصال المستورد، نطيع على جهات الاتصال المستورد. هنا اختيار، احنا نقول الكل، نحط الكل. دعوة أصدقاء، ندوس عليها. هنا نريد اللي هو الإيميلات اللي نريد نضيفها نحن. عندي رابط أني ادخل عليه، بس اكو شغلة. هذا الفيديو من اكمله ان شاء الله، انشره على اليوتيوب، والرابط هذا يكون جوا ويكون سهل لكم، وحنشره على الفيسبوك، يكون هذا الرابط مع المنشور اللي حنشره ويا الفيديو. تابعوا وياي. هسه ندخل على شو اسمه، على الفيديو، العفو، ندخل على الرابط، نعطي صفحة جديدة. طبعا انا اسف لان النت شوية ثقيل، تحمل الصفحة. هذن الايميلات، تبدي تحدثهن، تحددهن، تحديد، تعطي تحديد للكل. تعطي تحديث الكل، تعطي نسخ كوبي، تعطي كوبي او نسخ، ماكو اشكال. نجي هنا نعطي بيسته، نعطي بيسته، هنا نحط الايميلات. تريد هنا رسالة مثلا، هيجي تدزلهم، مثلا مرحبا، مثلا مرحبا كيف حالكم، هيك او حتى لو ما تريد تدز رسالة عادي مو اشكال. هنا هسه نجي نعطي دعوة اصدقاء، دوس عليه. هنا لقد نجحت في دعوة 613 من الاشخاص للانضمام الى الفيسبوك. هسه بس شنو، بس يوافقون ان شاء الله على الطلب مالتك، وكملت العملية. مثل ما قلت لكم الرابط حيكون على اليوتيوب جوا الفيديو، وعلى الصفحة مال الفيسبوك، مع المنشور ان شاء الله. ومشاهدة ممتعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.